السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل معاكم طريقة يعني سهلة وبسيطة لعمل المكرونة، وكلها يعني في حلة واحدة، مش هنوسخ اي حل كذا حلة يعني. وطلع بقى ايه روعة كده وجميلة زي ما انتوا شايفين، بدون طبعا لحمة ولا فراخ ولا اي حاجة. ندخل بقى على الطريقة على طول عشان ما نطولش عليكم الفيديو. هنا بقى حطيت الحلة على البوتاجاز، هننزل بقى بالمكرونة، طبعا اي نوع مكرونة تفضلوه، والكمية برضو زي ما بتحبوا يعني. حط بقى برضو بصل مفروم كده، طماطم برضو متقطعة قطع صغيرة وشايلة منها القشر، وده فلفل برضو، فلفل اخضر واحمر، وحاطة واحد حراق، بصراحة كان مخليها طعمها حلو خالص. وديت بقى التوابل معايا، بهارات 7 بهارات وفلفل وكمون وملح. نحط برضو معلقتين 3 زيت، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، معلقة سمنة. هنحط بقى مية مغلية، هنقلبها بقى كده كلها مع بعضها، وهنحط برضو معلقة كبيرة صلصة. هنسيبها بقى ليه لحد بقى ما تغلي وتتشرب بقى المية ديت. لو لقيناها بقى محتاجة مية تانية هنزودها. هنا بقى بعد ما بدأت في الغليان هنقلبها بقى كده تقليبة، بدأت يعني تتشرب كده المية. ان شاء الله لونها احمر خالص وجميلة. هزودها بس حوالي 3 معالق كده مية، لان لقيتها لسه باقي ما استوتش. هنغطيها بقى ونسيبها بقى تكمل سوا. هنا بقى ما شاء الله بعد ما استوت، واخده بقى اللون الجميل ده، بصراحة كان طعمها تحفة خالص. نغرفها بقى معاكم. طريقة يعني سهلة وبسيطة، ولا سلقنا بقى مكرونة ولا حمرنا ولا اي حاجة، كله مع بعضه كده في الحل. اتمنى بقى ان شاء الله الوصفة تعجبكم وتجربوها. متنسوش بقى تعملوا لايك وشير للفيديو وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع الف سلامة.